ألا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي؟ يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم، ولقد حفظ وساط عمي بالضحى إذ تقلص الشفتان عن وضح الفم. في حومة الموت التي لا تشتكي غمراتها الأبطال غير تغمغم، يدعون عنطر والرماح كأنها أشطان بئر في لبان الأدهم. كان معكم أرشد هواش، أحبكم.